يلا الفريق الاول. طبعا الربع كورة واحدة ترى ما يحتاج كورتين. يلا الفريق الاول بندر وماجد. انا وابو عايد الحين. اي تبي انت؟ تبي تبدا؟ جاهز. مطر خويك جاهز. انا حش من جاي. يلا. خل رايد يبعد. ابعد يا شباب. ندخلها في السطر الجول. اي دخلها في سطر. نبدا. واحد اثنين ثلاثة ابدا. صبر بنزل جوال. شو تقول؟ ابو عجب اخلص ابو عجب. ابو عايد يومك هنا. يلا يا ولد. كل واحد له طقه. ها خطير. ها السطل السطل، شوف السطل وين فيه. ركز على السطل، ركز على السطل. الله. محاولة ثانية، محاولة ثانية. اي من جديد. ما عرفت. عود عود عود. عرفت؟ عود تصدق هنا. يا هذه. يا حمار. بالهادي بالهادي. بالهادي. حبه حبه. ركز دقيقة. الله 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 حلو. ها جو اللعبة هذه جو. مضرب. ها انا ايش خايف منه؟ إي. انه يركز فوق وينسى تحت. ثم يسحب علي. ترى ترى احنا بنمشي لين نوصل. لا لا مو انت انت باخر ناس. لكم اربع نقاط. الفريق الثاني يلا واحد. مضرب تشرح له، مضرب تشرح له. تشرح له وتسمع، لا مو بتحسب الحياة كلها فوق، ترى نرجع تحت. والله العظيم ما يفهم ده. خايف منه يا ابو سعيد. اي انه ينسى احنا الحين لازم ندخل بالون البرميل. حلو. اي انا خايف انه هو اللي يدخل بالبرميل. وين في البرميل. والبلونه معك. والبلونه معك. يلا واحد اثنين ثلاثة يلا بسم الله. عبيد ورايد. رحنا. خطير رايد. رايد تراك مهزوم مرتين رايد. ايه حلو، قربتوا قربتوا، حدوها حدوها. حلو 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 حلو، كملها. والله محاولة خطيرة. العب العب. خطير ابو مسفر، خطير خطير خطير. حلو ابو مسفر، خطير ابو مسفر، خطير. حلو جو جو جو. ايه يا سلام يا سلام يا سلام. حلو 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 ابو مسفر. ايه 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 يا عبيد. ايه لمستين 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 لمستين. عد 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 عد. لمستين رايد. عد عد عد. لمستين يا رايد. يلا يلا حلو. حلو حلو يلا روحوا. يا سلام يا سلام. يا رايد يلا. حلو حلو ابشروبها. جابوها جابوها. المحاولة الأخيرة. طبعا أربع محاولات، أربع محاولات، أربع محاولات. يلا بسم الله. حلو المحاولة الأخيرة. ركز يا أبو مسفر، أبو مسفر تراك منهزم مرتين. تكفى يا أبو مسفر، تكفى يا أبو مسفر، تكفى يا هذه 16 ريال. حلو حلو. اي اي يا عبيد. اي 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 ردها يا مسفر، ردها. Hard luck ابو مسفر، hard luck hard luck. ها ما قصرت يا مسفر، والله ما قصرت ما قصرت ما قصرت والله العظيم ما قصرتوا. إن الصدقة. الفريق الثالث ابو موافق وابو مطرف. يا الله يا رب يا الله. يا الله يا رب، في ليلة رمضان، امسك امسك، في العشر الاولى امسك عاد انك تدخل الكره. مستعد ابو موافق؟ مستعد. اوه. مستعد. وش يسمونك نواف ايش؟ روبرت كارلوس. نواف برت كارلوس. روبرت كارلوس، تسحب على الحرف الاول. اسمعني، ارفع. يلا. لا قدر هناك حد. 1 لا قدر هناك. 2 3. خطير نواف. اي نواف. حلو نواف. ارفع مع فوق، ارفع فوق. حلو حلو نواف، حلو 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 نواف. اي نواف اي. يقول انا ما معي فلوس. يا سلام. يدور على لا على لا. يلا اعاده اعاده. يلا المحاولة الثانية. بسم الله. حلو حلو نواف، حلو حلو نواف. إيه. حلو. يا حمار تعال يا حمار. لو وصاك ابوك. حلو، كمل. ها نواف. اي المحاولة الأخيرة، المحاولة الأخيرة. مطرب. هذه 16 ريال. ها لا رايد رايد يعارض رايد. ارفع ثوبك، ارفع ثوبك. المحاولة الأخيرة. بسم الله. كمل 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 كمل. يلا روح كمل. الصدقة. إيه. خطير. انا ما إيه. حلو مضرب. اتحدى. مضرب حضر مضرب. والله ما قصرت والله. البربين هنا ولا اخي قاعد واقف. مضرب صفر. ها صفر. وانت السبه. وانا عبيد. عبيد صفر. ايه صفر. وموافق صفر. صفر. ها. ام ماجد اثنين. ابو عجب اثنين. اثنين. رايد صفر. رايد صفر. حلو. نجمع المعلومات، عفوا النقاط. مطرف هنا سالب 3 وهنا صفر. مطرف سالب 3. سالب 4. ها؟ مع الصفر. لا سالب 3. ايه هذا وش هي؟ توقيع انت موقع. انا قاعد اسمع. يلا سالب 3. عبيد هنا صفر وهنا صفر. وهنا صفر. يعني صفر. عبيد صفر. حي صفر ولا سالب 3. ها. ها. موافق. انا موافق سالب 3. انت مع ابو مطرف. إيه، صفر يعني كم؟ اي وهنا صفر يعني okay. سالب 3. ام ماجد هنا سالب انت من 2 وهنا 2. ام ماجد صفر. صفر. ابو عجب. اي ابو عجب نفس ماجد. سالب 2 بعد صفر. صفر صفر. صفر ورايد صفر. يعني اقل 2 من موافق. ابو مطرف. بتنورنا اليوم يا مطرف. اكيد بنوركم، دام هذا الانسان معي بنوركم كل يوم. مو باليوم لحاله. عشان ما ايش بين رجلك. زودا على مطرف، زودا على ذا الجرح. ابو موافق. ها يعني ما خليناها والله انها من ثلاث. يعني حتى تجرحني بعد من تحت. اقول ابو موافق يلا تنورونا. يلا تفضل تفضلوا. يلا. مستانس. إيه. مستانس. اوه اليوم عندنا ديربي، ابو مطرف. وابو موافق. كنتوا اخويا مع بعض فريق، الان انتم ضد بعض. كان غصب عني والله. غصب عنك. اخويا غصب عن بعض. اي. اللي في الخاطر ربي خاطر. كلمة لفريقك ابو مطرف، لجمهورك عفوا. جمهوري. وش تسمي جمهورك؟ اسميهم كعبة من رفيق. الاسود. يا نوم عيني الاسد وش يقول؟ انا جمهور الوحوش. الوحوش. الساطين. ساطين. اللي ما يخافون. ايه شو يقول وحش؟ الوحش يقول لا طبعا نشوف الشباب. سلمنا. صوتك المن؟ من الحين. ودك ابو موافق ولا ابو مطرف؟ ابو موافق، لانه اول من غدر فيني ابي اطلع. يعني صوتك لابو مطرف. صوتي لابو مطرف. حلو. ابي موافق ارجع. تبي موافق؟ كافل اليتيم. البراءة. اي. لا انا والله اني ابي ابو مطرف. ابو مطرف الذكي العصامي، بس انه طاح في شخص غلط. تبي يرجع ولا يطلع؟ ابيه يرجع. ها مشان ابو موافق. ابو موافق. نوم عيني. نوم عيني يا ربعي. نقول وامس مصوت لك. نشوف الاتصالات. مستعدين يا جمهور الاسد؟ الوحش الثاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا أول اتصال ونقول مرحبا ومسهلا. الله يبقيك، يا مرحبا يا ابو سعيد. الله يبقيك، حياك الله. الله يطول عمرك. صوتك المن من عفوا قصدي الاسم الكريم من وين؟ عبد الله القحطاني من الرياض طال عمرك. ونعم. صوتك ونعم. ونعم. موافق ولا ابو مطرف؟ صوتك لابو مطرف ولا ابو موافق؟ طارق. كلكم غاليين، بس احنا معنا الحمية طال عمرك لابو مطرف. بيض الله وجهك. هذا جمهورك. بيض الله وجهك، شكرا من قلب لبى قلوبكم يا القحاطينو. راح لابو عليكم زود، ما عليكم زود. ودخل في السحب. ايوه جمهور ان شاء الله الاسود. الايفون، ان شاء الله جمهور الايفون. الاسود، الاسد شو يقول؟ اسمع باذن الله، وان شاء الله الايفون ذلك ان شاء الله. مرحبا ومسهلا. اللهم بلغنا رمضان. الاتصال الثاني ونقول مرحبا ومسهلا، حياك الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف الحال؟ طيب. الله يعافيك ويسلمك. الله يبارك فيك. الاسم الكريم من وين؟ معك عبد العزيز جابر الرحيمي طال عمرك من الارطاويه. ونعم. حيا العين الرطاوية، يا مال السي. عبد العزيز من الرطاوية، حياك. صوتك المن ابو موافق ام ابو مطرف؟ لا لا ابو موافق. نعم عيني. اسمه عبد العزيز. عبد العزيز. ونعم يعني ابشر بالايفون يا حبيبي، ابشر يا حبيبي. سوى skip الاسم. عبد العزيز صوته راح لابو موافق، والان 1-1. ودخل معنا في السحب. دخل معنا في السحب على جوال ايفون. الاتصال الثالث نقول مرحبا ومسهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام، حياك الله. الله يبقيك. الاسم جبت لكم عطر نجم. الاسم الكريم، الاسم الكريم من وين؟ وين؟ انا اسم عبد المجيد الشواري. الشراري. ونعم، من وين؟ من طبرجه من الشمال. من طبرجل يا مال نوم السيد. عيني يا طبرجه. كم درجة الحرارة عندكم؟ جاكم ذا برد رجانا؟ اي والله انه جانا وازود. اي والله طبرجل. صوتك من؟ صوتك المن ابو مطرف ام ابو موافق؟ ابو موافق. لا لا بعينك، لا بعينك، ما عليه. كل هذا جراري ما عليه، لا بعينك. هل طبرجل صوتهم راح صوب ابو موافق ودخل في السحب. ودخل معنا في السحب على جوال ايفون. والله يبيض وجهك ولا يهينك ويحييك تحيا المطر. الاتصال الثالث. الرابع. اي بسم الله. يا مرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام، حياك الله. الله يحييك. طيبين. الله يحييك. الاسم الكريم من وين؟ من الشمال ذا. سعود الدوسري من الخج. نعم. نوم عيني. دوسري من الخير. صوتك المن؟ أتحدث إليكم عن جمعية البر بالشبحة، والشبحة فيها قرى نائية لا يعرفها إلا من كان قريبا من تلك المناطق، وهم يكفلون اليتيم في هذه القرى وبالعناية بالأرامل، وهم يهتمون أيضا بالمساكين. فأنا أدعو إخواني إلى مساعدتهم وأذكر. لبو صوتك المن لابو موافق او ابو مطرف؟ ابو مطرف. حي عينك، حي عينك، بيض الله وجهك. وش تقول وش تقول؟ اقول انا هنا الباقي لكن ابو مطرف غالي. لبى والله قلبك، ان شاء الله الايفون اجيبه لك ان شاء الله في الخليج. ليه؟ ليه ما صورت؟ دقيقة، ترى انا دوسي، ترى دوسي الحين. لا. دخل معنا في السحب. نعم، انت تعرف الانسان الناجح ومطرف مظلوم في المسابقة ذي بعد اللي يلعب معك. يكفيك واحد يا وايل؟ لا. يكفيك اثنين؟ لا. يكفيك ثلاثة؟ ايه انا ما يكفي. صح ولا لا؟ دخل معنا في السحب ها. ما مرحبا مساء، دخلت معنا على السحب. ان شاء الله اعطيك الايفون باذن الله. العالم ايش العالم، ايش فيها العالم هذه؟ الاتصال الخامس. الخامس الان 2-2. اوه اليوم ديربي. يا مرحبا مسهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام، حياك الله. الله يبقيك. الاسم الكريم من وين؟ عبد الله عبد القادر الجيري. ونعم ونعم ونعم. صوتك انا ابو مطرف ولا ابو موافق؟ دول الحمويه كانت في الغنم لا ابو مطرف. بيض الله وجهك. جمهورك مطرف جمهورك. ان شاء الله الايفون من حظك باذن الله. من وين من وين اجروي؟ من وين؟ من بيشه. من بيشه. ونعم، يا ونعم. حسين حياك الله. الان 3 اثنين. 2. دخل دخلت معنا. معنا على السحب على جوال ايفون. ان شاء الله من نصيبي. باذن الله ان شاء الله. ابن جاري ابن جاري. زوجتي والبنات. الاتصال السادس. السادس 3 2. 2. بسم الله. الاسم من وين؟ حياك الله. الله يبقيك. يا مرحبا ومسهلا. طيبين ابو سعيد. حياك الله. الاسم الكريم من وين؟ عبد الله السبيعي من جده. ونعم سبيعي من جده. مرحبا ومسهلا. ونعم يا خال ونعم. بس ولا كلمة. لا. صوتك من ابو موافق ولا ابو موافق؟ ابو موافق. كذا انت غشاش. طبعا معنا اثنين ابو هذا اكدها خلاص. لبى قلبك يا سبيعي. يا مرحبا. 3-3. طبعا ترى معنا ابو موافق وابو مطرف، انا شايفهم؟ ولا معلم ابو مطرف بس جته خلاص. خلاص واصل. هذه غش ذي. لا بس لا، يلا يلا بنعطيها ابو موافق. صوت جديد. الان 3-3. طبعا اللي معنا ابو مطرف وابو موافق. نفس عن مؤمن كربة من يستاهل يستاهل ابو موافق. يستاهل. نعم. دخل معنا في السحب. اعذرني يا خال اعذرني. خلاص بسامحك ذا المرة بس عاد تعودها. ما يحتاج. اتصال السابع. السابع، نقول بسم الله. الاسم من وين؟ يا مرحبا ومسهلا. يلا حيه. الله يبقيك. الاسم الكريم من وين؟ عبد الاله العطاوي طال عمرك من الرياض. ونعم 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 ونعم. وصوتك المن ابو مطرف او ابو موافق؟ أبى أعطيكم نصيحة اكتبوها واعتبروها نصيحة من ذهب. إذا ضاقت بك الدنيا وأشغلتك الهموم وأثقلتك الديون. ابو مطرف ابو موافق. حي عينك. وش قلت؟ اقول ابو مطرف. لبى والله قلبك يا عطاوي. نعم وان شاء الله العطاوي. الايفون من بالك ان شاء الله صوته. انك تستلمه باذن الله. ابو مطرف الان 4 3. 3. اتصال ايش؟ ثامن. ثامن. الثامن. بسم الله. حياك الله. السلام عليكم. عليكم السلام. أنت من أهل الجنة. أي نعم. حياك الله. الاسم الكريم من وين؟ نواف الشرامي. ونعم يا شرعي. نعم نواف. ها؟ نواف الشهراني ونعم. من وين؟ حياك الله. من وين من وين؟ خميس مشيط. من؟ خمس مشي. خمس مشيط. خميس مشيط. ونعم. ونعم ومرحبا ومسهلا. صوتك المن ابو مطرف او ابو موافق؟ ابو موافق. لبى عليك يا سمي، لبى عليك. والديربي حامي 4-4. okay يا شهراني. دخل معنا في السحب. باقي 2. الاتصال تاسع. التاسع الان 4-4. حياك الله. ابقاك الله. يا مرحبا ومسهلا طال عمرك. الاسم الكريم من وين؟ نواف الدوسري وودي صوتي لابو موافق. لبى يا سلام. من وين من وين؟ 5-4. من وين؟ من وين يا نواف؟ من الخرج الخرج. الخرج خرج. يا قرب لك نواف Introducing انت. يقرب لك هو نواف. مالك نواف والله ما يقرب لك. والله. لبى عينك يا نواف. ويقول مرحبا وسهلا. دخل معنا في السحب. دخل معنا في السحب على جو الايفون. والله يحييك. 5-4. تحية المطر الان 5-4. يلا. باقي الصوت الاخير والعب الفاصل. يلا. يلا. الاتصال العاشر. العاشر. 5-4. الفاصل. اما مع مطرف ولا مع موافق ونشوف. مرحبا ومسهلا الحو. حياك الله. الصدقة ولو قلت تنجي من النار، لقوله اتقوا النار ولو بشق تمرة. ام كريمة من وين؟ حمود الغامدي من جدة. يا مرحبا. ونعم يا حمود، ونعم ونعم يا حمود، ونعم يا حمود يا حبيب قلبي. صوتك المين النواف ولا ابو مطرف؟ الله. 5-5. نزيد اتصال. يعني نزيد اتصالات. معنا السحب. شكرا نعم يا ودخلت غالي. معنا في السحب على الجوال وحياك الله. والله شعللت بين ابو مطرف وبين ابو موافق. الان اتصال. رمضان تج الان الفاصل 5-5. طبعا دائما نستقبل 10 اتصالات. اليوم الان الاخير اللي بيصوت له ان شاء الله هو اللي بيعوض. من صالح غصب. بسم الله. اتصال فاصل. حياك الله. الله يبقيك. يا مرحبا ومسهلا. اسم كريم. ايش حالك طال عمرك؟ الله يجمل حالك. اسمك كريم من وين؟ فهد القحطاني من الرياض. ونعم ونعم. القحطاني عندنا ابو مطرف وعندنا ب4 ريال شوف البركة. ابو موافق. صوتك المن؟ ابو مطرف. الله. حي عينك ابو مطرف للشباب. حي عينك. ابو موافق ونقول مرحبا ومسهلا. مرحبا وسلام. دخل معنا في السحب. اي والله وجهك سعد وفارق ان شاء الله الايفون. فهد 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 فهد. يا فهد. فهد صح؟ اي نعم فهد القحطاني. يا مرحبا ومسهلا. ونعم، ونعم. والله يحييك. تحية المطر. جاك الخير لعندك من أطهر بقاع العالم حيث مطرف welcome back. اهلا وسهلا. عود. يا اسد. عدت للمرسيدس. اجلس هنا. جمهور الاسد. اسمعني. ها. والله لو في بس في 5-5 عادني عندنا. والله انك ما قصرت. عندي جمهور الوحوش. الوحوش ما قصروا. نعم. وش يقولوا الوحوش؟ الوحوش شو يقولون؟ هذا يقول وحوش كذا. عود عليكم ابو مطرف. مرحبا به. نعم. مرحبا مرحبا. ال comment اللي عقبه معنا comment هنا يقول ابو سلو كومنتات من الفيلمين افضل سلسلة عندك، ليه وقفتها يا اخوي؟ والله يا خوي كان ودي ولكن ما كل يتمناه المرء يناله، فاهم قصدي؟ يعني انا الحين لو مسكت معي وقلت ابغى عصير ليمون وابغى عطر ما راح تجي. طالبين نينجا يا اخوان؟ لا يا اخوي بس مين طالب يا عيال؟ معلش هنا الله يعطيك العافية. تبي عصير ليمون وعطر؟ ابشر تم جبتها. بس دقيقة شلون طالب من مكانين بنفس الوقت؟ لا عادي يا حبيبي، اذا عندك نينجا premium تقدر تطلب من كل الاقسام وتوصيل مجاني ترى. والله جميل. والله ما يلا ما في مشكلة، خلينا نكمل. comment اللي عقبه. هلا جاي انا اخذ المرسيدس، انا جايكم هنا عشان اخذ المرسيدس. حلو. طبعا يا ربع ابو موافق الان بيختار ثلاث. طبعا ترى عندك حصانه. نعم. وعندك 3 كروت. الكرت الاول اقر. الكرت الاول ايش؟ خصم يطلع. الكرت الثاني خروج 40 ساعة. الكرت الثالث العشاء عليك. العشاء عليك. بنخليك تسحب من ذا الكروت او تبي حصانه؟ لا ابى اسحب كروت. تسحب كروت؟ حصانه. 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 لا حصانه زينة. الامور طيبة الايام بيننا. الحصانة خلها في اليوم كبير. يوم كبير. لا مزح مريي. او صد. ما بقى اختار. ترى عندك حصانه. أيوه. وعندك 3 كروت. ترى الكرت اللي بتسحبه اما خروج او عشاء او عشاء او اختار خصم يطلع. او اختار خصم يطلع. ترى يا الربع يمدي اختاركم. اطرف. نعم. حبيبي. نعم الشريعم. انا ابي اختار. ايش دخلني انا فيه؟ انا ما له دخل. هلا مثل ما اختارك رايد. نعم. شينا. ابي اختار طعامك خصم يطلع. تبي خصم يطلع؟ إيه؟ من ناوي عليه؟ قرب يا راد قرب. باذن الله انا تجي واحد مصوت لي باذن الله. لا قرب قرب يا راد قرب قرب. كبه كبه. كبه. زوجتي والبنات متحمسين يسوون حنة. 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 زوجتي والبنات متحمسين يسوون. اختار مطرف. اللي اختاره ابو موافق. اختار واحد، اختار واحد. بسم الله. جب. بسم الله. من اللي فايز معنا بجوال ايفون؟ ان شاء الله من جمهوري ان شاء الله. من؟ بسم الله. عبد الله العطاوي. العطاوي من الرياض. يستاهل. يستاهل. فاز معنا بجوال ايفون. ان هذا مصوت لي صح؟ نعم. عبد الله العطاوي. نعم. تذكره. اي ذكرت. حاقد عليه صح؟ لا حاقد عليه هذا اللي صوتني. مطرف تعال تعال. بما انها مصوت الكلمة هي مطرف. ارحب يا عبد الله. هلا هلا يلا حي. عبد الله العطاوي. صوت من؟ عبد الاله العطاوي. يا الله. ونعم، انت مصوت لابو مطرف قبل شوي. الله الله. ابشر بالايفون. ابشر بس. ابشر بالايفون. العطاوي حق الاتصالات مو بيطيب منا، احنا نعطيك ايفون بعد. وجهك نبدا. شوف تعزمني على الفطور اجيك. مستوحى من حمامات ماء الأرز الأسطورية لتنعيم الشعر الطويل. ماء الأرز غني بمغذيات أساسية. بكره اعطيك الايفون. ابد حياك الله. الله يبقيك يطول عمرك. ولا اكثر خسائر السحور عشان يمديك تروح سوق الغنم وتجيب لنا شيء. ابد ابد. الله يبارك لك، الله يبارك لك، بس معنا بالايفون. الله يحييك، الله يحييك. العطاوي فاز معنا اليوم يا بجوال ايفون. يستاهل. يا مرحبا مرحبا. الله الله.